مرحبا ومرحبا بكم عسلامتكم واش راكم ان شاء الله تكونوا بخير. Bonjour mes amis, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien. عزول فلاوين الاحباب. اليوم هو اخر فيديو يعني رايحه نديرو تاع لا فان تاع لاني 2020. كنت حليت لاشين ديالي في هاد لاني 2020. اليوم لا روسيت اللي حنعطيها لكم هي لا كريم باتيسيير بيستاش. حندير دي تارتولات avec la crème pâtissière, la crème citron. كنت عطيت لكم ديجا لا روسيت تاع لا كريم سيترون وعطيت لكم ديجا لا روسيت تاع لا كريم باتيسيير. ندير اليوم لا كريم باتيسيير بيستاش. نعطيكم المقادير. عندي دو جون دو. انا نحب دائما ندير في لي كريم باتيسيير كريم سيترون توت لي كريم ندير دو جون دو صفر البيض. وانتم لا حبيتوا ديروا لوف اونتي ديروا الاف اونتي. ça sera 60 غرام. هنا 20 غرام تاع لا بودره كريم سينو ديروا لا مايزينا. عندي اون كويير تاع لا فاني في ميزون. كنت عطيت لكم اوسي لا روسيت تاع لا فاني في ميزون. هنا عندي 60 غرام تاع لو سكر يعني حنقسمو على زوج. واحد 30 غرام جو في بلانشير افيك لي جون افيك لا بودره كريم والاخر راني حنديرو في الحليب. 250 غرام تاع الحليب دو بريفيرونس يكون الحليب اونتي ولا ما كانش الحليب اونتي ديو الحليب نورمال دومي اكريمي. وهنا عندي 2 كويير سوب تاع لا كريم بيستاش. هنا رانا رايحين نديرو الحليب 30 غرام تاع السكر كريم بيستاش. ما ننساو نعملو لا فاني. On va mélanger tout ça. Entre temps, on va blanchir les jaunes, la poudre à crème ou la maïzena et le sucre. Toujours, on met le sucre d'abord, le bed, et la poudre à crème. Blanchir tout ça. نعملو la moitié هنا. نحركو au feu باش les œufs تاعنا ils se coagulent pas ويطيبوا. ونطيبوا la crème pistache كيما la crème pâtissière. La même chose. باش تشوفوا لا كريم باتيسيير نتاعكم لا طابت ولا لا تشوفوها يدير دي بول. فوالا دير دي بول. عارفوا بليك لا كريم باتيسيير نتاعكم لا لي كريم راهم طابو. انا حنطفيها هاي دير في لي بول. نحبس لها نطفيها. طفيت النار ونكمل نحرك. هنا رانا رايحين نحلو لا بات سكري اموند. Et la pâte sucrée allemande, c'est la pâte la plus délicate et fragile. Toujours qu'on نخدموها دايما sur 2 feuilles de cuisson. هنا رانا حلينا la pâte sucrée sur une épaisseur de 2 cm à peu près. 2 cm, 2 cm et demi. نقدروا même نديرو هكذا باش نعرفوا l'épaisseur. كلش نحسوها بيدينا. انا نحسها شويه خشينه منا. نزيد لها شويه. هنا ابري سا عمرنا ما نخدموا لا بات سكري دوكا جامي. لا je vais la mettre dans le frigo de 15 minutes. ولا كنا مبريسين نقدروا نخلوها في الكونجيلاتور pas plus de 2 minutes à 3 minutes. الكونجيلاتور حيكونجليها. لا je ne peux même pas la piquer. même هكذا ما نقدرش نبيكيها. راني حنديرها في الفريجيدير واحد 15 minutes. لا on va piquer notre pâte. بعد ما بيكيناها on va la remettre encore un tout petit peu froid في الفريجيدير. هنا عندنا دي مول انديفيديوال. انا رايحين ندهنوهم بالزبده كيما راكم تشوفوا. فوالا توجور
من التحت للفوق هكذا. هنا بعد ما دخلناها دو فوا في الفريغو il piqué détaillé السابلين تاعنا avec un emporte-pièce 70. je vais détailler. ولا شفتوها نطلقت لكم عاودوا ما تخافوهاش، عاودوا رجعوها في الفريغو تعاود تلم روحها بارده فاسيلمون تتنحى لنا. بونسي لداخل ما بات فيهم لو بور. نشكل الاخرى الا شفتوها بدات تنطلق عاودوا رجعوها في الجدار. طبعها بهكذا بالبوس نتاعي هكذا شاسي لير نتاعها للداخل. شفتوا عندكم بزاف تقدروا كي بليزيور مانيير كومون فونسي. ندخلوها او ديبي هكذا نوريكم غير بالعقل بعد نحكمو. ها نديرو هاك هاي حتدخل نطلعو ونقلبوها هكذا على هذا ولا ندخلو بالداخل. لازم تكونوا شويه رابيد فوالا. ها على ندورو هنا نحي لها شويه هذوك بلو دو تاع لو كوتو غير بالعقل هكذا. نزيدو نطلعوها هكذا نخدموها هنا نمسحو هكذا. بات سابلي اموند لازم تكون شويه في الفريغو من قبل ما نطيبوها، ولا رانا بريسي نديروهم في الكونجيلاتور واحد 10 دقائق، سينون ندخلوهم في الفريغو يقعدوا واحد 20 دقيقه من قبل ما نطيبوهم. لي تارتولات تاعنا راهم حاضرين اون فوا كونطون ليزا فونسي درناهم في الكونجيلاتور. ما درتهم في الكونجيلاتور واحد 4 ساعه. نقدروا اوسي نخليوهم اليوم بور لو لوندوما في الفريغو ولا نخلوهم واحد 3 سوايع 2 سوايع قد ما يريحوا مليح قبل ما نطيبوهم. انا رايحه نطيبهم هكذا وهما خرجتهم من الكونجيلاتور هكذا على درجه الحراره 180 pour 18 minutes.
18 دقيقة. ديك الشكل نتاعهم كي طيبناهم نقدروا نطيبوهم موان كو سا. حبيتوهم بيوضة تنقصلهم في لا تمبيراتور تاع لا كويسون تاعهم ديروهم واحد 12 دقيقة. نحبهم في هاد لا كولور راهم يتنحاو فاسيلمون. هاي ليك لا كولور نتاعهم كيفاش جاوني. نخلوهم يبردوا. نقدروا ميم نديروهم في الفريجيدير، نقدروا ميم نكونجليوهم بوغ اون اوتر فوا، نوجدوهم نكونجليوهم ما كاش مشكل. دوكا نقدروا نديروهم في الفريجيدير avant de mettre la garniture. On va mettre la garniture اللي حبينا. La crème citron. Crème en pistache. دوكا كي كملنا درنا لهم لي فروي نابي، نديرو الناباج. هاد لو ناباج il va conserver les fruits et ça fait briller. لازم نديرو une bonne couche. لحقنا لنهاية التحضير تاع لي ميني تارتولات تاعنا تاع نهار اليوم. كما قلت لكم هذا اخر فيديو في العام تاع 2020. ما قدرتش نخرجوا اليوم في 2020، كان عندي بزاف شغالات اليوم نديرهم. بون اني ميور فو، عام سعيد وكل عام وانتم بخير وبالصحه والهنا. ان شاء الله الهنا والخير لكل الناس والهنا والخير للعالم. كل عام وانتم بخير. بون اني ميور فو، meilleure santé et la joie et dans la prospérité et dans la paix et la paix aussi dans le monde Inch'Allah. وإن شاء الله ربي يعافينا ويشافينا وتروح علينا هاد الكورونا ونحن نتلاقاو مع أحبابنا.